The Leafy Arabic dialect. لهجة أهل الليث. ليثي. Numbers 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Greetings. السلام عليكم، مرحبا بكم، كيف قايل؟ كيف قايلة؟ ماشي خلاف؟ الحمد لله ماشي خلاف. Story. يقول لكم هذه مخلوق من بلاد عليه، قالت يا رب يهب لي كان إلا قعودة لأني ما عندي لا ولد ولا سلد. هي وحصلت بأعراض الحمل، وبعدها يعني بكم يوم وحصلت بالوحام، ها شوية إلا بطنها يكبر، ها أسبوع 70 شهر شهرين اللي هي خلاص عرفت إنها حامل. هي بعد ما عرفت ولدت وقالت لها داعي يا بنتي ترى البنت هذه شكلها كأنها قعودة. قالت الله قعودة؟ قالت نعم قعودة. كان يقول رجال انت ما طفني الله قعودة، خلاص هذه هي القعودة وصلت. هيا بعدين كبرت القعودة وجاء ولد الملك ولقي بنت ومعهم القعودة، وقال لهم بكرة أبغاكم تجون للقصر وتجيبوا معاكم عيشة، واللي تعجبني عيشتها بتجوزها. وراحوا البنت وسووا أشكال عيشة وراحوا للقصر. جاء ولد الملك وكل من كل المغشات وما عجبه إلا مغش القعودة اللي كان مليان فتة باللبن، وقال بجوز صاحبة هذا المغش وتجوزها.